بأنه رحل في جمع القراءات كما قلنا هو الدوري رحمه الله تعالى، أبو عمر حفص بن عمر بن صهبان الدوري وغيره. بعضهم يقول بل إن أول من جمع القراءات هو أبو عبد الرحمن السلمي، الله أعلم هل كان ذلك أو لا. قالوا بأنه جمع كتابا سماها القراءات 25، ثم صاروا يختلفون في عدد القراءات التي يضمنونها تلك الكتب والمصنفات التي يؤلفونها، كل على حسب ما تلقى وجمع، كل على حسب ما تلقى وجمع. فبعضهم يجمع 7 قراءات وبعضهم 8، بعضهم أقل بعضهم أكثر، مما هو داخل ضمن الأحرف ال7 مما هو صح عن النبي صلى الله عليه وسلم. واتسعت رحلات بعضهم فكانوا يرحلون إلى الأمصار وإلى البلدان ويلتقون بالعلماء والشيوخ ويقيدون اختلاف الألفاظ، واستمر الأمر على ذلك، ولم يكن العدد محصورا في هؤلاء ال7 ولا في هؤلاء ال10. ال7 يعني المقصود بهم من هم في الشاطبية، وال10 المقصود بهم ال3 المتمم لهم الذين سنتكلم عنه إن شاء الله لاحقا بعد قليل. ثم كثر التصنيف في ذلك خاصة في القرن الثالث، وأنتم تعلمون أن القرن الثالث الهجري يسمى عند العلماء بالقرن الذهبي، لأن جميع الفنون نضجت فيها المصنفات. فالكتب الحديثية مثلا عند المحدثين عامتها كانت في هذه المرحلة في القرن الثالث. قل مثل ذلك في أصول مصنفات كتب الفقه في المدارس الفقهية في المذاهب الفقهية، قل مثل ذلك في كتب العربية، قل مثل ذلك في كتب علم القراءات في القرن الثالث، ثم تلتها بعد ذلك في القرن الرابع. وكان هؤلاء العلماء يجمعون هذه الكتب ويجمعون كل ما صح عندهم، فيجمعون عددا من القراء، وكل قارئ يجمعون ما ينسب إلى تلامذتهم، يعني الرواة عنهم كل ما وصل إليهم. فربما نقلوا عشرات الرواة عن القارئ الواحد كنافع مثلا، ذكروا له جملة من القراء، وقل مثل ذلك في ابن كثير وفي عاصم وفي الكسائي، يعني ما كانوا يتقيدون براويين. ولذلك عاب صاحب البحر المحيط أبو حيان رحمه الله تعالى في مقدمة تفسيره، عاب صنعة ابن مجاهد حين سبع ال7 وتبعه الناس. قال: وأي ميزة لهذين الراويين حتى تنسب لكل قارئ راويين، وأنت تجد أن كل قارئ من هؤلاء له من التلاميذ من طالت صحبته أكثر من هذين أو من بعضهم. لكن هذه الإشكالية حصلت من عند الإمام أبي بكر بن مجاهد. الرجل مع سعة علمه لو جئت تقارن بمن بعده هو يعتبر بحر، لكن إن قارنته بمعاصريه فلم يكن بصاحب رحلة واسعة ولا بعلم واسع. لو قسته بمن بعده فهو بحر العلوم، بل كان رحلة الناس في زمنه حتى كان الناس يأتونه من الأندلس. لكن لو قسته بأقرانه لوجدت كابن جرير الطبري مثلا، بل كان ابن مجاهد هو في رمضان يذهب يستمع إلى قراءة الطبري مع ما بينهما من الخلاف، مع ما بينهما من وحشة، حتى أن أحد تلامذته يقول: خرجنا يعني في آخر الليل، كانوا يقومون في آخر الليل، يقول: وفي يد السراج يسرج له الطريق المصباح، يقول: فجئنا إلى مسجده فأجازه، تعداه أجازه والناس ينتظره للتراويح، يقول: حتى أتى إلى مسجد أبي جعفر بن جرير الطبري، وكان أبو جعفر يقرأ برواية ورش، طبعا برواية ورش من طريق المغاربة، من طريق البغاددة، أقصد من طريق البغاددة، يعني من طريق من عن ورش؟ من طريق الأصبهاني. أنتم تعلمون أن ورش له طريقين مشهورين من الطيبة، الأزرق والأصبهاني. الأزرق طريق أهل مصر والمغاربة، والأصبهاني طريق أهل العراق والمشارقة، أو لا؟ وقل ألفا عن أهل مصر تبدلت لورش وفي بغداد ماذا؟ يروى مسهلة. أنا يعني أشوف بعضكم يتجاوب معي معناها في من يحفظ الشاطبية، صح ولا لا؟ أشوف بعضكم في الرموز وكذا، فخلوكم معي، يعني من يحفظ الشاطبية يكون معي في الطريق. اللهم صل على نبينا محمد. فإحنا إيش جابنا لهذا الكلام؟ أيوة. فالمقصود ابن مجاهد هذا أول من سبع ال7 في كتابه ال7، فاختار من القراء الكثر الذين كانوا في الأزمنة التي قبله والتي جمعت قراءاتهم في كثير من الكتب، اختار منهم 7 فقط 7. ليش 7؟ قال: من كل مصر من الأمصار التي أرسل إليها عثمان مصحفا يختار قارئ أو أكثر، ولا يخرج عن تلك الأمصار،
وهي كم مصر يا إخوان؟ 5 أمصار، وهي المدينة ومكة والكوفة والبصرة ودمشق 5. فاختار من المدينة نافعا، ومن مكة ابن كثير، ومن البصرة اختار من؟ أبو عمرو البصري، ومن الشام ابن عامر الدمشقي، ومن الكوفة 3 من القراء وهم عاصم وحمزة والكسائي، عاصم وحمزة والكسائي. ثم ماذا فعل؟ اختار لكل قارئ تلميذين فقط، إما تلميذ مباشر أو تلميذ بواسطة، راويين فقط، مع أن كل قارئ له من الرواة عدد كبير، خاصة أن بعضهم جلس 20 سنة و30 سنة يقرئ، خلال ال30 سنة هذه أو ال40 سنة قرأ عليه عدد مهول من القراء، لكن ابن مجاهد اختار 2 فقط، فاختار لنافع قالون وورش، مع أنه ورش ما طالت صحبته لنافع كما قلنا، هي رحلة واحدة، جاء من الفسطاط، مدينة الفسطاط في مصر، إلى المدينة النبوية، ولازم نافعا شهرا أو أقل. أول ما جاءه قال جئتك من مصر لأقرأ عليك، وكانت طريقة نافع أنه يقرأ بالدور، الذي يسبق هو الذي يقرأ، وكانت الناس تزدحم عليه زحمة شديدة، فكان الرجل لا يكاد يقرأ في اليوم الواحد إلى 5 آيات. فقال جئتك من مصر، وطلب منه أن يقرأ عليه في فترة وجيزة حتى يرجع. قال إن شئت أن تقرأ بت في المسجد، يعني في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. فبات في المسجد، طبعا أيامها ما في فنادق ما في كذا، الناس كلها المسافرين ينامون، فبات في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. فلما صلى نافع الفجر بالناس تحلق الناس حوله، ومن ضمنهم ورش طبعا هو الذي لقبه بهذا اللقب، ولا اسمه عثمان بن سعيد المصري، عثمان بن سعيد المصري لقبه بورش لأنه كان أبيض قصيرا، فلقبه بالورشان، والورشان قالوا هو طائر أبيض ممتلئ البنية جميل الشكل، وكان ورش جميلا، فكان يقول هذا الورشان، وكان يقول اقرأ يا ورشان، تعال يا ورشان، اذهب يا ورشان، هذا الورشان، ثم خففت اللفظة فصارت ورش حتى عرف به، ولا اسمه عثمان بن سعيد كما تعلمون. فسأله قال له بت في المسجد؟ قال نعم. قال أنت أحق بالقراءة، فأمره أن يقرأ. فلما استمع الناس إلى قراءته كان جميل الصوت، أنتم تعلمون المصريون ما شاء الله عامة قرائهم ميزوا بجمال الصوت، كالشيخ الحصري وعبد الباسط، فكان ورش رحمه الله تعالى جميل الصوت، فلما استمع الناس إلى جمال صوته تأثروا. فالذي بعده قال يا شيخ أنا أعطيه نوبتي، خليه يكمل، والثاني والثالث، كل من أتاه الدور أعطاه دوره، أعطاه نوبته، حتى قرأ وحده والناس تجتمع، حتى امتلأ المسجد، اجتمعوا يستمعون إلى جمال قراءته. فختم 4 ختمات خلال هذه المدة الوجيزة ورجع إلى مصر. فأي ميزة لورش؟ هناك من العلماء والقراء من لازم نافعا سنين طويلة، لماذا ما ذكرتهم؟ لماذا قيدتهم بهذين فقط، قالون وورش؟ هذا الذي يعني عتب العلماء على ابن مجاهد، ولذلك كان بعضهم يعيب عليه يقول هذه صنعة من لم تغبر قدماه في الرحلة، يعني ما غبرت قدماه في الرحلة لطلب العلم، هذا الذي وصله فأخذ ما وصل إليه، وإلا ما غبرت قدماه، هكذا يقولون قياسا على زمانهم، وإلا هو رحل رحمة الله عليه وكانت له رحلة واسعة، لكنهم كانوا يقارنون على حسب علماء زمنه لا على حسب علماء زمننا. فهذا أول من سبع السبعة وليته ما فعل. لماذا؟ لأنه حين سبع السبعة أوهم العامة أن الأحرف السبعة هي القراءات السبع، وليس كذلك، لا دخل للعدد هنا، القراءات السبع ليست الأحرف السبعة، القراءات السبع والعشر كلها هي جزء من الأحرف السبعة، القراءات السبع بل العشر بل ما زاد عن العشر كالأربع الشواذ مثلا، كلها هي عبارة عن جزء من الأحرف السبعة. فهمنا؟ الأحرف السبعة أوسع، فليته أنقص واحدا أو زاد واحد، زاد قارئ خلاهم 8 مثلا، كما فعل طاهر بن غلبون مثلا في القراءات 8 في كتابه التذكرة في القراءات 8، أو أنقص واحد خلاهم 6 مثلا، لكن لما سبع السبعة أشكل على العامة في هذا. ثم قيد السبعة، جعل لكل قارئ راويين، مع أن من كان في زمنه وبعد زمنه كثر كانوا يجمعون كل ما صح عن هؤلاء من الرواة، عن هؤلاء القراء من الرواة. فتجد مثلا ابن السوار وهو بعده صاحب المستنير، ابن السوار جمع عن كل قارئ من هؤلاء القراء 10 عدد كبير من الرواة، كرواية إسماعيل بن جعفر مثلا عن نافع، وكقراءة إسحاق المسيب عن نافع، وكقراءة قتيبة عن الكسائي مثلا. فجمع
كل ما صح عنده من الرواة ولم يقيد نفسه براويين راويين. وكانت سوق القراءات رائجة في العراق لأنها كانت عاصمة الخلافة العباسية، وكثر فيها المصنفات كثرة شديدة، وكثر القراء فيها، فكانت أعظم بلد يسكنها قراء ويتكاثر فيها العراق. ليس فقط القراء بل جميع العلماء، يعني جميع الفنون، حتى المحدثين، تجد كبار المحدثين كانوا في العراق كالإمام أحمد وعلي بن المديني ويحيى بن معين مثلا، أبي داود سليمان الأشعث مثلا، وغيرهم كثير. فالعراق كانت محط رحال أهل العلم في ذاك الزمان. لكن الله عز وجل إذا أراد شيئا هيأ له أسبابه كما قلنا. لما كان في سابق علم الله أن العراق ستندثر في غزو المغول، هيأ الله عز وجل بلادا أخرى تتحمل أعباء علم القراءات كعلم الحديث. أقصد علم الحديث رواية. علم الحديث رواية كان في الحجاز وكان في مصر إلى الألف، وبعد الألف اندثر، مات كرواية، وبقاء سلسلة الإسناد ما بقي. صارت الناس خاصة في الحجاز والشام ومصر كما تعلمون هي بلاد العلم، بلاد الأزهر، خاصة حول الألف وما بعدها وما قبلها. لكن سبق في علم الله أن رواية علم الحديث سينقطع في هذه البلاد. فماذا كان من تقدير الله؟ أقدم بذاك الرجل الأعجمي الهندي من الهند، أقصد به الشاه ولي الله الدهلوي صاحب حجة الله البالغة، تعرفونه، الإمام أحمد بن عبد الرحيم العمري نسبة إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، إذ أنه من ذرية عبد الله بن عمر. جاء بهذا الرجل أحمد بن عبد الرحيم العمري المشهور بالشاه ولي الله الدهلوي، وكان علم الحديث في المدينة يلملم أطرافه، خلاص بدأ ينقطع، ما بقي إلا قلة قليلة كعبد الله بن سالم البصري في مكة، وإبراهيم الكردي وابنه سالم بن عبد الله في المدينة، وطائفة قليلة. فجاء ذاك الرجل من الهند للحج بعد الألف، وجاء إلى المدينة ولازم شيخه إبراهيم الكردي وسالم بن عبد الله، وقرأ عليه في المدينة صحيح البخاري، وقرأ الدارمي، وقرأ الشمائل، وقرأ كتب السنة، ثم عاد إلى الهند وبسط مائدة الحديث، وصار يقرأ الكتب الستة حتى انتشر في جميع المدارس بشتى أطيافهم ومذاهبهم ومشاربهم المختلفة، سواء كانوا أهل حديث أو ديوبنديين أو غيرهم من الطوائف التي تنتسب إلى السنة. فأحيا الله عز وجل علم الحديث في الهند على يد هذا الرجل، ثم عاد بأخر هذا العلم إلى الحجاز مرة أخرى وإلى البلاد العربية، فصارت سوق الرواية رائجة فيها، والسبب في ذلك أهل الهند. فصار تجد الناس يستقدمون العلماء والمحدثين والمسندين من الهند ويسمعون عليهم الصحيحين والسنن. فالله إذا أراد شيئا هيأ له أسبابه. موطأ مالك مثلا برواية أبي مصعب الزهري، كان هذه الرواية هي أشهر روايات الموطأ إلى الألف، إلى بعد زمن تلاميذ شيخ الإسلام بشوي. أما رواية يحيى بن يحيى ما كان لها ذاك الرواج في المشرق، كان رواجها في الأندلس وفي المغرب، ولذلك كل المغاربة في شرحهم للموطأ كانوا يعتمدون هذه الرواية. فهمنا؟ يعني كابن عبد البر مثلا، الباجي مثلا، أبو الوليد الباجي مثلا، أبو بكر بن العربي، كلهم يعتمدون على رواية يحيى بن يحيى الليثي. ويحيى بن يحيى الليثي تعرفون أندلسي، قدم وسمع الموطأ ورجع أو لا، وليس له رواية في شيء من الكتب الستة. فهمنا؟ وما تلقى عن غير مالك والليث بن سعد، وجلس حين رجع إلى قرطبة يقرأ الموطأ فقط، ولذلك روايته كانت منحصرة في المغرب. لكن هناك روايات أشهر من رواية يحيى كانت هي المنتشرة، خاصة رواية أبي مصعب الزهري، لأنه مدني من قدماء أصحاب مالك، كان قاضي المدينة، ونسخته آخر النسخ عرضا على مالك رحمة الله عليه، ولذلك كانت هي السائدة. حتى السيوطي رحمه الله تعالى في فهرسته ساق إسناد الموطأ من هذا الطريق بالسماع المتصل، ورواية يحيى بالإجازة. وكذا فعل العراقي رحمه الله تعالى الإمام عبد الرحيم بن الحسين في كتابه تقريب الأسانيد وترتيب المسانيد، اعتمد على رواية أبي مصعب الزهري للموطأ، لكن سبق في علم الله أن هذه النسخة، هذه الرواية ستنقطع بعد الألف، ما بقي لها أثر إلا بالإجازة، بالسماع ما فيه. ورواية يحيى التي كانت في المغرب، أيضا المغرب كانت تلملم أطراف، كان علم الحديث يلملم مائدته إيذانا بالرحيل، وكانت نسخة الموطأ برواية يحيى كانت متصلة بالسماع،
متصلة بالسماع. الآن برواية المغاربة ليست متصلة بالسماع، بالإجازة تتخلى لها إجازة أو إجازتين أو ثلاثة، ثم بالسماع، يعني في القرون الأخيرة انقطع. فانظروا إلى تقدير الله وإلى عجائب صنعه. أتى برجل مغربي من المغرب وهو محمد بن سليمان الروداني المغربي ثم المكي إلى مكة، وابنه محمد وفد الله المكي، محمد وفد الله المكي. ثم قدر الله أن هذا الهندي يقرأ الشاه ولي الله على هذا المغربي ليتصل إسناد الموطأ ويبقى إلى يومنا هذا. وكنا نستشكل، كانت الناس تستشكل كيف الشاه ولي الله قرأ الموطأ على محمد وفد الله المكي ابن محمد بن سليمان الروداني، في حين أنه لما حج كان محمد وفد الله ما جاء إلى مكة، ما كان موجود في مكة، كيف قرأ عليه الموطأ؟ وبعد ذلك ما جاء للحج مرة أخرى الشاه ولي الله، فكيف قرأ عليه؟ حتى وجدت نسخة من الموطأ مخطوطة عتيقة في بعض مكتبات دهلي القديمة، وإذا فيها خط محمد وفد الله المكي ذكر فيه: قرأ علي الموطأ كاملا أحمد بن عبد الرحيم العمري المشهور بالشاه ولي الله في دار الخلافة الإسلامية دهلي. معناها هذا الرجل هو الذي رحل إلى دهلي وذاك قرأ عليه هناك. انظروا إلى عجائب صنع الله، إلى عجائب تقدير الله سبحانه وتعالى. أراد أن يبقى إسناد هذا الكتاب إلى يومنا هذا باقي مسلسل بالسماع الكامل. جاء بهذا المغربي من هناك إلى مكة، وهذا خلاص ما حيرجع مرة ثانية إلى مكة، فجعل هذا الرجل يرحل إلى دهلي التي كانت ذاك الوقت عاصمة الخلافة الشرقية، لأن الخلافة كانت دولتين، التركية العثمانية والمغولية الإسلامية في الهند التي كانت عاصمتها دهلي التي تسمى الآن دلهي. فرحل هذا إلى هناك ليقرأ عليه، ويبقى الموطأ يقرأ كاملا في الهند ثم يرجع إلينا مرة أخرى إلى هذه البلاد. وتجد طلبة العلم يأتون يستضيفون من الهند بعض كبار المسندين ممن قرأ الموطأ كاملا على من قرأه كاملا على من قرأه كاملا إلى الشاه ولي الله، وهو قرأه كاملا على محمد وفد الله، وهو إلى مالك. ولذلك لا نعرف كتابا مسلسل بالقراءة الكاملة على قراءة كاملة إسناد كله متصل بالقراءة الكاملة إلا كتابين بعد كتاب الله عز وجل: صحيح البخاري وموطأ مالك برواية يحيى. وغيرها من الكتب تتخلى لها إجازات، إجازتين، قراءة لبعضه وإجازة للباقي، قراءة ببعض الكتاب وإجازة بالباقي. لكن قراءة كتاب كامل على من قرأه كاملا على من قرأه كاملا إلى مؤلفه الموطأ برواية يحيى والبخاري. وانظروا إلى هذا الاتصال، حتى في المغرب انقطع هذا. فالله سبحانه وتعالى إذا أراد شيئا هيأ أسبابه. كذلك حين كان في سابق علم الله عز وجل أن التتار سيغزون عاصمة الخلافة الإسلامية بغداد سنة 656، وأن الكتب ترمى في النهر في دجلة، وأن العلماء يقتلون، وأن المقتلة ستكون مقتلة عظيمة كما يقول ابن كثير في البداية والنهاية: قتل 800,000 إنسان و1000 يعني 1,800,000 إنسان. وأول ما بدأوا بالعلماء وطلبة العلم والمشايخ. فاندثر علم القراءات في المشرق، انتقل إلى أين؟ إلى أقصى المغرب. أقصى المغرب أين؟ الأندلس، قبل سقوط بغداد، قبل ما ينتهي العلم في المشرق. لأنه لو انتهى في المشرق أهل المغرب لن يجدوا من يأخذ عنهم العلم. متى دخل علم القراءات؟ أهل الأندلس يا إخوان ما كانوا يعرفون شيء اسمه قراءات، كانوا يقرؤون برواية واحدة وهي رواية ورش، لا يعرفون سواها. حتى كانت 100 الخامسة كما يقول الذهبي رحمه الله تعالى، 100 الخامسة القرن الخامس الهجري، القرن الخامس الهجري، رحل بعض الأندلسيين والمغاربة إلى المشرق العربي، فكان أول من رحل وأدخل علم القراءات إلى الأندلس هو الطلمنكي رحمه الله تعالى، وألف في ذلك كتابا قلد فيه كتاب السبعة لابن مجاهد وسار على منواله، وأدخل هذا العلم إلى الأندلس. استغرب علماء الأندلس: وش العلم الجديد هذا الذي جاءنا؟ قراءات وما أدري مين وأحرف سبعة، وألف لهم كتاب. فتشوفت النفوس إلى هذا العلم، صاروا يرحلون. فكان ممن رحل إلى المشرق وهو أشهر من رحل ونقل علم القراءات هو الإمام عثمان بن سعيد الصيرفي المعروف بالداني، الإمام أبو عمرو الداني الصيرفي الذي توفي في مدينة دانية. هذه أين؟ في الأندلس. الآن أين؟ في البرتغال، في أقصى غرب الأندلس. هذا الرجل المتوفى سنة 444
هذا الرجل حفظ القرآن في بلده وتلقى علم القراءات، كما قلنا كان علم القراءات في أوله نشره الطلبنكي كما قلنا، وصاروا يأخذون طلاب الطلبنكي وقرأ عليهم أبو عمرو الداني، ثم ما قنع بذلك ورحل إلى المشرق، فجاء إلى مصر ولازم علماء مصر وصار يتلقى عنهم كالفتح بن خاقان وغيرهم من العلماء الذين كانوا هناك، وكذلك على ابن غلبون وابنه. تلقى علم القراءات ورحل إلى الشام ورحل إلى الحجاز وحج وقرأ على علماء الحرمين، ثم عاد إلى بلده. طبعا في مصر ما كان علم القراءات رائج كما كان في العراق، ولذلك أخذ ما وجده على قلته، وغاية ما اعتمد على من سار على طريقة ابن مجاهد في تسبيع السبعة، ابن مجاهد في تسبيع السبعة، فدخل وألف كتابا طويلا كبيرا جدا في القراءة السبع، سماه كتاب ماذا؟ نعم؟ لا سماه كتاب الجامع، مطبوع في 4 مجلدات الآن. كتاب الجامع في القراءات السبع، ضمن فيها 500 رواية وطريق عن هؤلاء السبعة، ضمن فيها 500 رواية وطريق عن هؤلاء السبعة. والكتاب حقق رسائل علمية وطبع مطبوع في جامعة الشارقة ويباع في الأسواق في 4 مجلدات كبيرة. ثم رأى أن هذا الكتاب طويل وكبير لأنه فيه 500 رواية عن هؤلاء السبع وطريق، فأراد أن يختصر وأن يقلد ابن مجاهد في أن يجعل لكل قارئ راويين فقط من هؤلاء السبعة، فلخص منه كتاب التيسير، كتاب التيسير الذي تعرفونه، كتاب التيسير في القراءة السبع. ومشى على منوال صاحب السبعة ابن مجاهد، جعل لكل قارئ راويين هما ذات الراويين اللذين اختارهما ابن مجاهد، يعني عن نافع قالون وورش، وعن ابن كثير البزي وقنبل، وعن أبي عمرو الدوري والسوسي، وعن ابن عامر هشام بن ذكوان، وعن حفص شعبة وحفص، وعن حمزة خلف وخلاد، وعن الكسائي أبي الحارث والدوري. ثم من باب الاختصار هناك قلنا في الجامع جعل لهؤلاء السبعة، اختار لهؤلاء السبعة 500 رواية وطريق، هنا جعل لكل راو طريق واحد، يعني سلسلة إسناد واحدة من طريق هذا الراوي، يعني مثلا ورش من طريق واحد وهو الأزرق عن ورش، قالون الحلواني عن قالون طريق واحد فقط اختار، حفص عبيد بن الصباح فقط طريق واحد. فألف هذا الكتاب المختصر في القراءة السبع التي فيها 7 قراءات، وكم رواية؟ 14 رواية، وكم طريق؟ 14 طريق، لكل راو طريق واحد. فصار علماء الأندلس لقلة علم القراءات عندهم ولضعفه اقتنعوا بهذا المختصر، فصاروا يحفظونه. وكان عصريه الذي هو أكبر منه سنا وأقدم منه وفاة، عصريه وهو الإمام مكي بن أبي طالب القيسي القيرواني التونسي الأندلسي الذي رحل ورجع ودخل الأندلس ومات في قرطبة، قرطبي سكنا وبلدا، ثم وفاة، ومات قبل الداني، الداني مات 444 وهذا مات 435 رحمة الله عليه، مات قبله. ألف كتاب الرعاية وألف كتاب الكشف في القراءة السبع، وصار على منهاجه، يعني صاروا كلهم على منهاج من؟ صاحب السبعة بن مجاهد. كان علماء الأندلس رحمة الله عليهم يحفظون كتاب التيسير لاختصاره، أما علماء المشرق كانوا يحفظون كتب كثيرة جدا، لكن بعد الداني بنحو قرنين انتهت العراق. الداني مات 444 وسقوط بغداد كان سنة كم؟ 656 صحيح؟ 656 يعني نحو قرنين من الزمان. فكانت سوق القراءات رائجة في العراق، لكنها اندثرت كلها، ولذلك مات علم القراءات في العراق بسقوط بغداد. ولذلك الناس احتاجوا إلى كتب المغاربة. في هذه الأثناء إخوان كان علماء المغرب خاصة الأندلس يعكفون على حفظ التيسير. ثم جاء الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى، والشاطبي هو الإمام القاسم بن فيرو بلغة الإسبان، لأنه كان إسباني، هو إسباني أصلا ليس بعربي، وأصوله ليسوا بمسلمين، لكنه أجداده أسلموا، وهو يعني كان من خيار
علماء الإسلام. ففيروا بلغة أهل أعاجم الأندلس يعني الحديد، يعني الحديد. القاسم بن فره الرعيني مولاهم الأندلسي الشاطبي رحمه الله تعالى، هذا الرجل كان أكمه، يعني ولد أعمى، ما رأى في حياته شيئا، طلع من بطن أمه أعمى، لكن الله أعطاه ذكاء عجيبا حتى أنه كان حفظ الصحيحين، وكانت الناس تصحح نسخها بلفظه. كان يجلس في مصر في القاهرة بعد ذلك ويملي الصحيحين من حفظه. كان أعجوبة الزمان في سعة الحفظ وفي سرعة النظم، كأن الله عز وجل ألان له الكلام كما ألان الحديد لداود. ولذلك نظم منظومات كثيرة. نظم كتاب التيسير هذا الذي قلناه، لأنه حفظ النثر صعب، حفظ الشعر أيسر، فنظم كتاب التيسير في الشاطبية الكبرى التي سماها بحرز الأمان وجه التهاني. ونظم الشاطبية الصغرى وهي كتاب عقيلة أتراب القصائد في الرسم. رجل أعمى يعلمك كيف تكتب المصحف، رجل أعمى يعلمك كيف تكتب كتاب الله عز وجل. أخذ كتاب المقنع في رسم المصحف للداني، وهو كتاب خاص بعلم الرسم، ونظمه في كتابه في منظومته التي تعرف بعقيلة أتراب القصائد في رسم المصاحف. ونظم ناظمة الزهر في علم عد الآي. والأعجب من كل هذا أنه نظم كتاب التمهيد لابن عبد البر. تعرفون التمهيد يا إخوان؟ ابن عبد البر نظمه في دالية لكنها ما وصلتنا. هذا الرجل نظمه ليس كنظم غيره. يعني انظروا إلى ألفية ابن مالك مثلا، تجد كلمات مرصوصة رص ما فيها روح، ما فيها شاعرية، وهذه سمة المنظومات العلمية في الغالب أقول، ليس دائما. وانظر إلى الدرة، من فيكم يحفظ الدرة يا إخوان؟ الدرة تجد ابن الجزري كأنه يصف الكلام صف، يعني ما فيها شاعرية، وكذا طيبة النشر. يعني يقول الدرة وضع كل عقد السجن، لأنه كان مسكين أسير ابن الجزري، فوضع عقد السجن كله فيها، ولذلك طلعت معقدة. يقولون أن الشيخ القاضي لما كان في المدينة يدرس في كلية القرآن في الجامعة الإسلامية، فكان في السنة الرابعة يدرس الدرة لابن الجزري في القراءات الثلاث. ففي آخرها لما يأتي ابن الجزري يقول: وتم نظام الدرة تحسب بعدها، وعام أضى حجي فأحسن تفألا، غريبة أوطان بنجد نظمتها، وعظم اشتغال البال واف وكيف لا، صددت عن البيت الحرام وزوري، المقام الشريف المصطفى أفضل الملا، وطوقني الأعراب بالليل بغتة، وما تركوا شيئا وكدت لأقتل، فأدركني اللطف الخفي وردني عنيزة هي ديرة الشيخ محمد بن عثيمين، وردني عنيزة حتى جاءني من تكفل بحملي وإيصالي لطيبة آمنا، فيا رب بلغني مرادي ومن تلا، إلى آخر ما يقول. فيقول كان الشيخ القاضي إذا شرح هذه الأبيات خاصة حين يقول: وما تركوا شيئا وكدت لأقتل، قال: يا ليتهم أتلوه. يقول: وفكر من الطيبة، لأنه من الدرة، لأنه كل مؤلفاته كان قد ألفها وانتهى منها، هذه في آخر عمره، فبناقص كان يموت ولا يبتلينا ولا يشغلنا بهذه المنظومة صعبة جدا. 242 بيت، لكنها صعبة جدا، من أصعب ما يكون، لأن الرجل ليس بشاعر، الرجل نظام رحمة الله عليه. طبعا القصة عشان أحكيها لكم، الرجل كان جاي للحج من شيراز، فلما وصل إلى نجد هجموا عليه قطاع الطرق على القافلة، فأخذوا ما كان في القافلة وأرادوا قتلهم كلهم، فقالوا بعضهم لبعض: ليش تقتلوهم؟ تخسروا، لكن بيعوهم يعني كعبيد. فأرادوا بيعهم حتى جاء من عرف أنه هذا الإمام العظيم ابن الجزري، ففكوا منهم وأخذوا لعنيزة، وبقي في عنيزة يعني معزز مكرم فترة، إلى أن وجدوا قافلة آمنة ونقلوه إلى المدينة. فلما كان جالس في الأسر مسكين وينتظر يا يقتلوه يا يبيعوه، جلس ينظم، يضيع وقته، طفش زي ما يقولوا عندنا في الحجاز، يضيع طفش، قاعد ينظم هذه المنظومة، فجعل كل العقد في هذه المنظومة، فطلعت معقدة. ولذلك يقول: غريبة أوطان بنجد نظمتها، وعظم اشتغال البال واف وكيف لا، إلى آخره. فيقول الشيخ القاضي: يا ليتهم أتلوه، يعني يريحون منه. أما الشاطبي بخلاف ذلك، تجد قصيدته فيها روح، تشعر أن القصيدة تتكلم، ولذلك تستغرب لما كيف هذا الرجل الأعمى نظم هذه المنظومة. يعني لما يقول في البداية، يقول: وفي يسرها التيسير رمت اختصاره، يعني أردت أن أختصر كتاب التيسير وأيسرها للناس بهذا النظم.
وفي يسرها التيسير رمت اختصاره، فأجنت بعون الله منه مؤملا، وألفافها زادت بنشر فوائد. يعني هذه البنت زادت على أمها جمالا وحسنا. من الأم؟ تيسير. والمنظومة هذه هي البنت. يقول لما نظمتها طلعت أحلى من أمها وأفضل وأجمل من أمها. يقول وألفافها زادت بنشر فوائد، فلفت حياء وجهها أن تفضل. يعني كالبنت لما تمدح البكر ماذا تفعل؟ تغطي وجهها استحياء. يقول هذه المنظومة لما فضلت على أمها استحيت فغطت وجهها. قال وألفافها زادت بنشر فوائد، فلفت حياء وجهها أن تفضل، وسميتها حرز الأمان تيمنا، ووجه التهاني فهنه متقبلا أو متقبلا. وناديت، يعني كأنه شاف، كأنه نظر إلى نفسه أنه أعجب بقصيدته فأراد أن يكسر نفسه حتى لا يكون هذا الكلام الذي قاله من باب الرياء والعجب. فقال وناديت اللهم يا خير السامعين أعذني من التسميع، يعني من السمعة والرياء. وناديت اللهم يا خير السامعين أعذني من التسميع قولا ومفعلا، إليك يدي منك الأيادي تمدها، أجرني فلا أجري بجور فأخطل، أمين وأمنا للأمين بسرها، وإن عثرت فهي الأمون تحملا. أقول لحر، يعني أقول لطالب العلم الحر، أقول لحر والمروءة مرؤها لإخوته المرآة ذو النور مكحل. أخي أيها المجتاز نظمي ببابه، يعني يا من تمر هذه القصيدة أمام بابه. هذه القصيدة التي حالها إذا عرضت في سوق العلم كانت كاسدة لا قيمة لها أمام مصنفات العلماء، هكذا يزعم، هكذا يقول. إذا عرضت أمام مصنفات العلماء ومنظومات أهل العلم لا يكون لها أي قيمة، بل تكون كاسدة في سوق العلم. يقول أخي أيها المجتاز نظمي ببابه، ينادى عليه كاسد السوق أجملة، يعني أجمل القول، ستجد فيها خلل ونقص وقصور، فلا تطيح تنزل عليك بعض الناس يقول المؤلف أخطأ وفعل. أجمل القول فيه، واعلم أن حالي حال المجتهد، أراد الصواب فأخطأ فله أجر اجتهاده ولو أخطأ. يقول أخي أيها المجتاز نظمي ببابه، ينادى عليه كاسد السوق أجمل القول، وظن به خيرا وسامح نسيجه، يعني سامح نظم هذه القصيدة مع ما فيها من ضعف وتهلهل في باب الشعر، هكذا يزعم. يقول إيش كنا نقول؟ نعم، يقول أخي أيها المجتاز نظمي ببابه، ينادى عليه كاسد السوق أجملا، وظن به خيرا وسامح نسيجه بالإغضاء والحسنى وإن كان هلهلا، وسلم لإحدى الحسنيين إصابة والأخرى اجتهاد، صام روما فأمحلا. يعني اجتهد، أصاب أو أخطأ، إذا أصاب له أجرين وإذا أخطأ. قال وليصلح من جاد مقولا، يعني إذا وجدت فيه خلل وأنت تستطيع أن تجيد ما هو أحسن مني أصلحه، أذنت لك أن تصلح. وقل صادقا لولا الوئام وروحه لطاح الأنام الكل في الخلف والقلاء، وعش سالما صدرا، يعني لا تحمل الحقد في نفسك على أحد، وعش سالما صدرا، وعن غيبة فغب، تحضر حضار القدس أنقى مغسلا. وهذا زمان الصبر. يقول تعريف الحديث الذي يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن من ورائكم لأيام الصبر، القابض على دينه كالقابض على الجمر. يقول هذا زماننا إحنا، زمانه هو وزمننا نحن عام 1436، لا إحنا زمن خير لا هذا يتكلم عن زمنه. زمنه ما هو ميت سنة كم؟ 590 ويقول زماننا هو الزمان الذي قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم. فنحن ماذا نقول يا أخوان عن زماننا هذا؟ إذا كان هو في القرن السادس 590 يقول أن زمانه زمن الصبر الذي أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم، فنحن ماذا نقول عن زماننا؟ يقول وهذا زمان الصبر، ملك بالتي كقبض على جمر فتنجو من البلاء، ولو أن عينا ساعدت، يعني صاحبها، لو هذه العين ساعدتك بحيث أنها تدمع من خشية الله وتغسل هذا الران الذي يتراكم على قلبك لسعدت، لأن تنظيف القلب بهذه الدموع. عينان لا تمسهما النار، عين بكت خشية الله. قال ولو أن عينا ساعدت لتوكفت سحائبها بالدمع ديما وهطلا، ولكنها عن قسوة القلب قحطها. قحط العين سببه ماذا؟ قسوة القلب. ولكنها عن قسوة القلب قحطها، فيا ضيعة الأعمار تمشي سبهللا بنفس من استهدى إلى الله وحده وكان له القرآن شربا ومغسلا. المهم القصيدة هذه من أجمل ما تكون. لماذا؟ ما وضعها رموزا للقراءات وللأحكام فقط، بل جعل فيها معان لطيفة. يعني لما يقول ونقل قرآن والقرآن دواؤنا،
هو أراد أن الذي ينقل الهمزة في القرآن ينقل حركة الهمز إلى الساكن قبلها في لفظة القرآن هو المرموز له بالدال. من هو؟ ابن كثير يقرأ بلفظة القرآن: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ولو جعلناه قرآنا أعجميا. فأراد أن يعطيك حكما يقول الذي ينقل لفظة القرآن هو المرموز له بالدال، لكن في نفس الوقت يعطيك معنى جميلا، يقول: ونقل قرآن والقرآن دواؤنا. يقصد قول الله عز وجل: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. فيعطيك معنى جميل. مثلا لما يقول: ولا خلف في الإدغام، لما يذكر أحكام الإظهار والإدغام، لما يقول: ولا خلف في الإدغام إذ ذل ظالم، رموز طبعا هذه كلها لكن تعطيك معاني، يعني يقول كل ظالم ذليل، ولا خلف في الإدغام إذ ذل ظالم. نعم. وقد نافع إذ الهمزة إذ ذل ظالم وقد تيمت دعد وسيما تبتل وقامت تريه دمية طيب وصفها وقل بل وهل راها لبيب ويعقلا. فهمتم؟ هو الآن يعطيك رموز من يظهر من يدغم، لكن يعطيك في معنى. يقول: وقد تيمت دعد من هذه؟ امرأة اسمها دعد. يقول: تيمت وسيم، يعني شاب وسيم جميل لكنه متبتل منقطع للعبادة، جالس للعبادة لا تغريه النساء ولا تغريه الفتنة، فجاءت دعد هذه وفتنت هذا الوسيم المتبتل. وقد تيمت جعلته يصير متيما في حبها، يصبح متيما في هواها. وقد تيمت دعد وسيما متبتل منقطع للعبادة. كيف جعلت هذا المتبتل يتيم في حبها؟ قال: وقامت تريه دمية طيب وصفها، يعني قامت تمشي أمامه وتريه يعني جسدها الأبيض الذي هو مثل الدمية. الدمية ما هي؟ التي تصنع من العاج، من أنياب الفيلة، من العاج، فتكون بيضاء. هو أعمى، عمره لا شاف الدمية ولا شاف الأبيض ولا الأسود، هو طالع من بطن أمه أعمى، لكن كيف عرف أن الدمية في صفائها تكون بيضاء وأن هذه المرأة الجميلة جسدها كجسد هذه الدمية؟ يقول: وقامت تريه دمية طيب وصفها وقل بل وهل راها، يعني رآها لبيب ويعقل. هل يراها إنسان له لب وعقل ثم يبقى له عقل ولب؟ يعني أبيات غزلية يضمنها في أحكام للقراءات. من يستطيع صنعها؟ والله عجز ابن الجزري أن يفعلها، وعجز ابن مالك في السبعة أن يفعلها، وعجز جميع النظامين في منظوماتهم. العراقي في منظومته التبصرة والتذكرة عجز أن يأتي بمثل هذه الصورة البيانية الجمالية في قصيدته، لكن هذا الرجل كان يأتي بمثل هذا. وكثير الأمثلة إذا قرأت في الشاطبية تجد أمثلة كثيرة يأتيك بأحكام في القراءات ويعطيك هي في صورة جمالية رائعة، تعطيك معاني، يعني لا تكون أحكام قراءات فقط، تعطيك معاني جميلة، وهذه لا تجدها إلا في الشاطبية. الأذان يؤذن. أيضا من الأبيات الغزلية التي ضمنها وهي كثيرة في هذه المنظومة حين يقول: وأبدت سنى ثغر صفت زرق ظلمه جمعنا ورودا باردا عطر الطلا. على كل حال لعل شرحها يقول: ومنه قوله أيضا: نعم إذ تمشت زينب صال دلها سمي جمال واصلا من توصل. المقصود هذه القصيدة لروعتها ولجمالها ولما قبل كل ذلك لما وضع الله لها من القبول اهتم بها أهل العلم. الرجل بدأ في نظمها في الأندلس وأكملها في القاهرة، ذلك لأنه انتقل من بلاد الأندلس إلى مصر وسكنها، وبنى له القاضي الفاضل مدرسة في القاهرة فسكن المدرسة وبقي فيها يدرس إلى أن مات رحمه الله تعالى. فالناس تركوا غيرها من الكتب التي كانت في مصر في ذاك الزمان من المختصرات وعكفوا على الشاطبية. إلى ذاك الزمان، إلى زمن وفاته وهي سنة 590، كانت الناس في العراق وفي الشام وفي الحجاز تعتمد كتبا أخرى وعامتها كتب عراقية كانت أوسع من الشاطبية وأصلها، لكن راجت الشاطبية في مصر. ثم قرأ عليه بعض الشاميين كالإمام السخاوي علم الدين عبد الصمد السخاوي تلميذ الشاطبي، قدم إلى مصر وقرأ عليه بمضمن الشاطبية، وكان هو سبب شهرتها كما يقول أهل العلم، إذ أنه هو أول من شرحها
هو الإمام السخاوي رحمه الله تعالى، الإمام علم الدين عبد الصمد السخاوي الدمشقي رحمه الله تعالى، شرحها في كتابه الذي هو أول شرح للكتاب وسماه فتح الوصيد في شرح القصيد. فتح الوصيد في شرح القصيد، شرح فيه الشاطبية، وكان هذا الشرح هو سبب شهرة الشاطبية، فنشرها في الشام. ثم جاء تلميذه وهو الإمام أبو شامة وألف شرحا آخر على الشاطبية، وهو من أشهر شروح الشاطبية، وهو الذي يسمى بإبراز المعاني في شرح حرز الأماني. إبراز المعاني في شرح حرز الأماني. فصار الناس يتلقون هذه المنظومة بالقبول، حتى بدأت تنتشر من مصر إلى الشام ودخلت إلى الحجاز، وصارت الهمم تضعف أكثر وأكثر، كما يقول صاحب البحر المحيط أبو حيان في أول تفسيره أن هذه المختصرات كالشاطبية والعنوان وغيرها هذه يعني تكون في حق ضعاف الهمم. يقول من كانت همته ضعيفة يقنع بهذه المختصرات ولا يصل إلى المطولات في علم القراءات، فيرى الشاطبية من المختصرات مع أنها الآن في زمننا هي العمدة. بقي الأمر على ذلك إلى أن جاء الإمام محمد بن يوسف بن الجزري رحمة الله عليه، الذي هو خاتمة المتأخرين في هذا الباب. الرجل رحل رحلة واسعة إلى عامة البلاد الإسلامية في ذاك الزمان، يقرأ كتب القراءات ويقرأ بمضمنها، حتى ما بقي من كتب العراقيين والمشارقة. فأول ما تلقى علم القراءات تلقاه في بلده في الشام، وكان حفظه للقرآن في أول الأمر كان على الرواية السائدة، وهي رواية الدوري عن أبي عمرو، رواية الدوري. ذلك لأن الشام قبل ذلك كانت الرواية السائدة فيها رواية قراءة ابن عامر، رواية هشام وابن ذكوان هي السائدة، حتى جاء رجل من العراق ونزل إلى جامع بني أمية كما يقول ابن الجزري رحمه الله تعالى، وكان يقرأ برواية أبي عمرو، بقراءة أبي عمرو البصري من رواية الدوري عنه. فانتشرت هذه الرواية في بلاد العراق، ثم بعد ذلك في بلاد مصر والحجاز. وإلا كان المصريون كحال الأفارقة لا يقرؤون إلا برواية ورش، والحجازيون كانوا يقرؤون بقراءة نافع، قالون عن نافع، والمكيون يقرؤون بقراءة ابن كثير إلى الألف. لا قبل ذلك إلى أن جاءت هذه الرواية رواية الدوري فبدأت تنتشر، فانتشرت في جميع الأمصار الإسلامية حتى الحجاز واليمن ومصر وبلاد السودان وبلاد الحبشة